C'est possible. Aimer jusqu'à l'impossible. ما بهم. الحمد لله على السلامة، الحمد لله على السلامة. اشتقت لكم كثير يا عمري. الحمد لله، الحمد لله. استنى، بشرفك بشرفك بشرفك. استنى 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 استنى. لا انا حقول شغله. لا لا لا، شباب سمعت خبركم؟ اسمع اسمع، واحد كان عم بيلعب بترفيهية، اسمع بس، ووقع فيهم قطار الموت. يحيى وبسمة، احسن ما يقولوا بس بسمة. يحيى يحيى وبسمة بالمستشفى. شباب شباب شباب، تجمعوا بسرعة. تعالي يلا يلا. تعالي يلا شوي شوي. ما بعرف الترفيهية او شيء. خلص بس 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 بس، تقلبوا بال train، بالقطار الموت. فيلم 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 فيلم. لا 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 لا، والله فيلم، والله فيلم. كيف بده يصدق يصدق. شو صار يضحك يضحك. هيهم. والله العظيم. شايف؟ طيب قاعد طالع صور، قاعد طالع صوركم انا و الحمد لله على السلامة. والله اشتقنا يا عمي. قلت والله والله اشتقنا، الله اشتقنا لكم. وين؟ كله okay. كيفنا كيفنا والله. اخوي جبت لك هاي شرف. الحمد لله على السلامة. الله يسلمك اخوي. حبيب قلبي، كيف شلكتوا؟ تشليق. صرت حلو. كل شيء. كيف؟ يعني راح تشوفوا روبورتاج عمركم ما شفتوه. شفنا بريبورتاج، انتم انبسطتوا ولا لا؟ يا زلمه، تعال نقعد نقعد، متنا. تفضل تفضل استاذ. يسعد لي عمو. الله الله الله. اسمع، بايطاليا معروفين. هسه شو؟ وقفونا الناس بالشوارع وحياة الله شيء بجنن. ايطاليين ولا مصريين ولا عرب ولا؟ عرب عرب، بس انه عايشين بايطاليا. ايوه ايوه. شيء بجنن، شيء بجنن. هسه نحكي. شو اشتقتوا لنا؟ كثير. تو انا اسمع شنو قاعد اسوي انا معك؟ قاعد طالع صوركم بالتليفون انت وبسمة. عن جد؟ والله. والله انا كل ايطاليا بس عليك وعميش. عن جد؟ اخوي. ما تشوف شو روحت عليك، اجى لهون بيي وسلم عليك والله العظيم. بدنا نفرجيكم قانون يا شيخ. كيفك شو نحكي عنكم والله. عن جد؟ مبين كلياني. بس كيف شو؟ ما بينعجبك. شو الاخبار؟ ما بينعجبك والله. والله حبيبي حبيبي. ها؟ اكلت البيتزا ولا إيه؟ شو الاخبار؟ كيف الاكاديمية؟ انت شو الاخبار؟ وحياة ليك تعال شو صار لنا 3 ايام عم نعمل؟ رسمي رسمي. شو صار لنا 3 ايام عم نعمل؟ والله يحيى من 10 دقايق كانت الاكاديمي كلها مطفيه. لا. والله العظيم. هي ما كان، وكان في رسامين وهيك رسمونا. مساج عليك وعليك. كانوا ناطرين ناطرين ناطرين، نحن قاعدين هيك عم نستنى شو رح يعملوا، رح يصورونا. بعدين شو طلعت الصورة هيدي؟ ايه اكيد اكيد مش زاد من لا. الله. صرنا ساعة عاملين هيك بالاخير ايه طلع. لا حلوة والله حلوة، بس يحيى مش يحيى. قاعدين هيك بالاخير قلنا لهم. اسمع، بالأخير عاملين قلنا هيك وكل شيء. ارسم بحكي هسه بدها تطلع زي صورتي. المهم جاب الكاميرا قلنا وبعد عدة دقائق صورتي وصورة اسمها تطلع مش هالي. بس عارفة شو؟ اكلنا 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 كل شيء انتم ممنوع تاكلوه هون. عن جد عن جد. اكلنا يعني بيتزا، باستا، النيوكي وجيلات. شو؟ كذاب كذاب كذاب. ما إيه. بس عن جد روما انبسطنا. شو وين رحتوا؟ وين جيتوا؟ خبرونا. زين وين رحنا؟ وين؟ تعالي تعالي، رحنا مناطق شيء بشيء. جاية لك لحظة. شوفي اليوم شو بعثت لك. اليان حبيبي اليان. ياي. اليان بعثت لي هيدي، شو حلوة. أنا هيدي. اليانو. شو حلوة. طب حلوة، فرجينا الصورة. أي صورة؟ هدول ال souvenir. ايه مع هديك وويز بدنا نجيب لكم هدايا، اصلا كل واحد جبنا له شيء. وقفونا عرب، نصور نصور ابصر شو. يقبرني ربك. تعالي تعالي. شيء بجنن. استانستي؟ والله اشتقنا والله. شيء بجنن، شيء بجنن، شيء بجنن، عن جد عن جد عن جد، يعني خيال. ما رحتوا، ما خليكم تروحوا السوق؟ انا كان شوي مفتوح. والله ما عرفت اسم. شفتوا هذا كبير. ايه البرج مدور هذا. بس لبنان رحنا عليه. صوت الضمير. برج بيزا. عن جد عن جد عن جد صوت الضمير. رحنا عليه. ضحكنا موتنا من الضحك. مش كبير، لا مش كبير، مش طويل، بس سبحان الله مايل. مش كثير، لا ممنوع. هو لولا ما هو مايل. لا بقصد هيدا اللي روما تبع ال gladiator. ايه تبع الناس اللي بتصارعوا فيه وهيك. هيدا المبروم هيك. رحنا عليه، رحنا عليه، رحنا كل شيء. هسه برجيك مثل الاماكن انا مش حافظها. عقبالنا. شيء بجنن. عقبالك وانت اول ناس يا حرام ما اخذتوها يا حبيب قلبي. شو اللي قدرت تشلك؟ لا لا كيف مكانه اللي بال prime، معنا عارفين انكم مسافرين. في كان مليان مطار. في كان ناس انتوا انتوا رايحين على ايطاليا. انا وبسمة يحكوا لنا الناس يلحقونا يصوروا يا حرام معانا. بس ما قلت رحتوا فونتانا دي تريفي. رحنا. تعمل وش عملنا شيء بجنن، صورنا كل شيء، شيء بجنن. اسمع كم ساعة؟ 7؟ 3 ساعات. والله ما يقولوا 7. 8 ساعات. ايه ماشي. لا ايه عن جد 3 ساعات من هون لشو اسمه؟ والله. طب وكيف عشت الحياة على الطيارة؟ إذا من الكويت لمصر ساعتين وشوي، ساعتين. بالطيارة؟ بالطيارة. ايه أكيد. شو صار؟ كيف من إيطاليا، من هون لإيطاليا؟ أيوة من لبنان لإيطاليا هالقد، من الكويت لمصر. والله ما بعرف تصدق، أنا فكرت زي ما قلت. كيف الجو براد؟ إيه لا بشتت شتت زخ، بس شو طلع تصوير. جبتوا لنا شيء ولا ما جبتوا لنا؟ لا. نعن ينعن. بس حليانة إيطاليا. لحظة لحظة، امسح امسح، في باقي بيتزا هنا. اشتقت لكم والله العظيم. اكل ناكل اكل مش طبيعي. شو؟ اللي بدك اياه. بيتزا. الوعد الدكتورة نانسي. الوعد الدكتورة نانسي. ابو سويس، الوعد الدكتورة نانسي اكلته. الله والله كيفت، والله العظيم كيفت. الحمد لله الحمد لله. والله وحياة الله. شو حضرتوا؟ سينما. والله العظيم. شو حضرتوا؟ فيلم رعب. لا اسمع، تحط النظارات تحس حالك جوا، مين بيعرفها؟ ويوم تنقطع ايدي يرطش الدم يجي عليك هون. لا شيء بجنن، واقع عايش واقع جنة. وركبنا البيسيكلات ملزقين مع بعض. انا وصوت الضمير، وصوت الضمير والمصور. لا صوت الضمير والهاي. وانا وبسمة بالشوارع بسكليتات درقندرين. عادي، ما الناس بالشارع عادي، انت بتصور ما بيهتموا، مو زي هون. بنكون رايحين بسمة ويحيى وهيك والله بيعرفونا. شيء بجنن عن جد. ألف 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 مبروك. اسمع حياة حياة. معكم معطيكم والله اشتقنا لكم والله العظيم. لا اكيد لا اسمع، مش ملينا، بتحب تطلع من كثر المناطق اللي بتخوف يا زلمة، بتحب تطلع. معكم واحد شو تطلع يعني؟ انه يعني تروح تتفرج على اماكن. والاوتيل؟ مال الاوتيل كيف؟ جنن، شو كنا نروح على الاوتيل الواحدة 2 3. واي ساعة توعوا؟ نوع على 9، نطلع من 9 نرجع على 2. والله شو بجنن يا زلمة. رحت سبت احد اثنين. هاي بالدنيا كلها. يعني 3 ايام عوضونا على الشهرين ونص. طبعا يا عمي. شو مش انت بتقول مش باش، انت قلت لي انسى الاكاديمية بتنساها، مش انه بتنساها، من المناطق المخيفة اللي يعني اللي بتنبسط عليها بتنسى كل شيء، وحياه الله بتنسى كل شيء. بتعرفوا شو؟ حضرنا فيلم رعب. اسمع السينما هناك، شو السينما اذا انقطع راس مش بيطلع دم بيجي عليك. شو بيجي عليك؟ بتحس انه اجى عليك، بيجي عليك واحد بزيت عليك شيء. لا لا بخاخات والقصص هاي، لا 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 فيك والله العظيم عملوها بالكويت مرة، بيجي هيك عليك مي ومش عارف، تلبس نظاره. ايه بتتذكر بيجي عليك مي ومش عارف شو بتحس فيك، في عالم حدك كمان. وبتعيش بالواقع هيك، مش انت قاعد على ترفيهية في منها، بتعيش بالواقع انك لا لا قد ايه كل الفيلم هيك. هاي سلام. صار فيكم تحكوا مع بعض انه كيف هناك؟ انا بسمع؟ لا يا عم اسمع، ممنوع اصلا، ممنوع تحكيها بالسينما. انت بتحضر انت. ايه، واذا ماشيين وهيك ممنوع تحكي معه؟ لا لا عادي، كله حكي كله حكي، بس بالسينما انت بتحضر عادي. بس ممنوع تحكي اصلا. بتحكي بس شو بدك تحكي؟ انت بتحضر شيء بجنن هذا. اسمع انه تروح انت رح تنبسط. شوف انا ما كنت اتوقع هيك انه رح تنبسط انه تروح. ترقبوا المستحيل، ترقبوا الممنوعات. شو بجنن. المهم انبسطتوا؟ لا تمام الحمد لله. ما جابوا شيء، جابوا لنا طل اصلا ممنوع نجيب وحياة الله بالموت. اسمع كيف الايفال؟ الحمد لله عادي. اوه صعبان، شفت اغنيتك؟ شو؟ اياها مع مقطع عالي مع نفس الاغنية. ان شاء الله العشاق ايوه. العشاق. انت قلتها؟ قول الفجر ما يبانش. هاي ومشهد 3 3 3 غير تبعكم المشهد. لا لا اكلنا هوا يا زلمة. بس يحيى سوينا مشاهد قوية وكنا خايفين عليكم. انت قبل لا تدش انا قاعدين انتوا زمطتوا الله، قاعد طالع صوركم انت وبسمه. انتوا زمطتوا، انتوا زمطتوا. شيف. نحن عاطيهم.